هاي انا ساليت الدوش. غادي نهبط دابا المهم غنشف شعري بعدا شي شويه ونهبط لابوتيك على ود وصل واحد لاغيفا جديد وخاصني نصورو ونديرو في انستغرام باش البنات اللي متبعيني في انستغرام وداكشي يشوفوه. دونك انا نخلي لكم لاباج هنايا باي ذا واي ديال لابوتيك اللي ما كنتوش عارفينها. يا ملي نطلع نعاود نتلاقاو. عاد شنو ملي نهبط دابا لابوتيك نصور لكم حتى نتوما لاغيفا شو تشوفوا، نصور لكم شويه شويه من الحاجه. so excited. جاو حوايج زوينين. باي ذا واي ما عرفتش واش غادي تقولوا هادي شتا دير لشعرها، ولكن انا هكا كنشف شعري كنشدو بحال هكا وكنبقى نضربو. I don't know. الله يستر. هاي وصلنا للسؤال اللي ديما محيرني كل صباح، اشنو غنلبسو؟ اي ثينك غنلبس هاد الكابيشون وراه عنده سروال ديالو غنلبسو ونوريه ليكم بحالو نفس الوان نفس كلشي. غنلبس هذا. اوكي انا لبست هذيك السيرفيت اللي قلت لكم، ها هو السروال ديالها. و باي ذا واي اللي غادي يسولني من خديتها من عندي انا اللي كنبيعها في لابوتيك. راه كاينه طاي ام و ال يمكن. المهم هذا ماشي موضوعنا اختي، ولكن كان خاصني ندير شويه لراسي الاشهار. غادي نهبط دابا لابوتيك، غادي نصور ديك السلعه اللي جات ومن بعد غادي نعاود نطلع حيت اليوم انا ما خداماش، عندي داي اوف اختي. بدا كيبان لي داك النمس اللي كيبان عندي في الصيف، عندي واحد النميسات هنايا في وجهي كيبانوا في الصيف. اوكي دابا كنستيلي شي لبيسات لاباج انستغرام في لابوتيك وبغيت نوريكم حتى نتوما شوفوا. هاد التيشيرت شحال زوين تاي داي، في هادي من هنا نوري لكم من اللور واعر زوين، راه كيجي اوفر سايزد. شو تقدروا تلبسوه مع بايكر شورت، انا لبستو مع هاد الجين على ود لي كارو هنا ولي كارو هنا باش داكشي مفشن. اوكي نيكست اوتفيت هي هادي. درنا هاد تيشيرت كحل بيض سامبل جدا كروب قصير مع هاد الباكيت هات، شوفوا شحال زوينه ديال بوتي روتين. ودرت معاهم هاد السروال، هذا راه لارج باي ذا واي، داكشي علاش باقي ولكن انا حبيته فن. اوكي نيكست اوتفيت هي هادي. هذا هو الكروب توب، راه كبر عليا شويه، هذا ام داكشي علاش انا كنلبس اس. وهذا هو السروال، شوفوا السروال شحال واعر. هذه راه اختي اللي قالت هنايا السروال كيحمق، هو تاي اوت وجلد وفيه الجيب من هنايا بحال شي كارغو بانت وغادي دغوا ويت، وفيه فتيحه من هنا سوبر كيوت صراحه. الحطاجات داك الشارفه. اوكي نيكست اوتفيت لبست هاد البليزر مع هذا من التحت فيه غير وان شولدر جا زوين، ولبست هاد السروال شوفوا شحال زوين. فيه هاد البريون زوين بزاف، وهابط من هنا وفيه حله من هنا من الداخل. وات لايك بيوتيفول بيوتيفول. ماي جاد هكا كيبان البوتيك زوين. next outfit everybody. شوفوا هاد التيشيرت فيه بي ساين من هنا ومن اللور فيه هادي. next outfit لبست كاجوال، درت هاد التيشيرت شوفوا شحال زوين غري وفيه هاد الجرافيك ساك كحل وجين، وهذا طيب فيه تقطيعه من هنا تقطيعه من هنا سوبر كول. وصلتنا كولي وصلتنا كولي. انا دابا غادي نوريها لكم ويت انا طالعه من الدار. هل ترونني
حيت انا هذا ما كايناش ترايبود اللي نحطها ونشوف راسي شنو كندير. حطيتكم فوق واحد المرايه، انا نوريكم. حطاكم هنايا في هاد البلاصه هادي فوكس. باي ذا واي غادي تشوفوني ما عنديش الضفار حيت راه حيدتهم قبيله. شوفوا شحال مدقدقين ومدغدغين، ولكن معليش اي بريفير لا هما ضفار زوينين ولا ضفاري الحقيقيين. ولكن صراحه ما كيضرونيش والو. زعما الا جيتي تشوفي بالنسبه لوحده كدير لي فوزونغ المده اللي انا درتهم، راه دابا ضفاري واعرين الصراحه. دونك كنت كنتوقعهم يكونوا كفس من هكا. المهم غادي نرجعكم لبلاصتكم و جيسبر يكون فوكس حيت انا ما نبداو. هاي نحطكم وانتوما في يد الله، يا نبان لكم يا لا. جيسبر نكون كنبان. نحيدو هاد البان نوت كيوت. صايا دابا غادي نوريكم ديك الحوايج اللي جاوني قبيله بلاتي نجيبو. اوكي ها هو كاع داكشي اللي وصلني حليتو. سو اكسايتد نشوفهم. نبداو باول حاجه كيبان لي هاد السريف يا اختي. right now دن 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 دن. على اخوانكم وليت ادكتد للتيك توك. عمري ما كان كيسحب لي غادي نقول هاد الكلمه، ولكن اي فيل باللي بديت كنبدا نولي ادكتد. ولي واحد الحاجه خايبه. شوفوا سويك زوين ديال القطيفه. هاد التوب سميتو القطيفه والله ما عرفت. المهم هو هذا كيجي بحال هكا و جو بونس فيه هاهي الا بغيتو ديروه هكا كروس بودي زوين الصراحه. باي ذا واي ما قلتش لكم لا مارك، هادشي كله خديته من نيو شيك. هيا غنخلي لكم ليا تحت الا بغيتو تقداو لنا شي حاجه. هي بيسيكلي دايره بحال شيئين، بحال داكشي فيها شينوا ورخيص و ديال عدي زوينه. بلاتي شنو تاني حاجه خديت بزاف ديال السيكان. داكشي علاش ما بغيتش نحل لكم غير السيكان هما الاولين. ندوزو للحوايج اخر. شوفوا سو كيوت صراحه. الكاليتي زوينه. واش كيبان لكم ولا لا؟ لا شوف عشان بان دفع عليا راسي. دابا هاد في البيض كروب توب يجي فن كيعجبني انا بحال هادشي. او ماي جاد. ولا شي كسيوه ديال الساطا بيضاء لتحت هكا وهذا من الفوق تجي فنه. انا ذكيه. شنو عاوتاني خديت هذا اوكي. هذا تشوفوا اخوانكم انا نسيت هادشي. صافي عقلت عليه. هذا بحال هكا داير كيتعقد هنا في العنق وكيبقى الظهر عريان ومع هذا ديالو شنو كيقولوا ليه بوليرو. هاد الكلمه تضحكني. المهم في هاد الكارديغان ديالو من الفوق بحال هكا. هذا ماشي كارديغان بحال تقولوا غير الكمام. هذا الدباردر وهذا الكمام ديالو. هذاك هاد السروال فيها الطايق من هنايا وهو قري. وعرفتو هاد الثوب هذاك الثوب زوين بزاف. كارغو بانتس فيه من هنايا الجيب ومن هنا فيه هاد اللعيبه ومن تحت حتى فيه هاد اللعيبه الا بغيتو تزيرو او ترخصو. I like it. زوين. اوكي زين. ندوزو لصاك واحد اخر. صراحه عندهم السكن زوينين. الا كنتو غتاخدو من عندهم خدو من عندهم ضروري. جربوا السكن زوينين بزاف بحال هكا فازي. وفيه هاد السنيسله من هنايا عارف واش كيبان لكم. وفيه السميره ديالو دايره بحال هكا زوين بزاف.
اوه حبيتهم. وجو بونس فيه السلسله الداخل باش نشوف. فيه هاي. المهم هادي راه بغيتو تلبسوه بحال هكا بحال اللي كنا نلبسوها. كب ديالها الاستيك زوينه باينه غادي تجي زوينه في اللبسه. هي هادي كتجي بوديكون، كتجي مضيره وكتجي ميني يعني فوق الركبه زوينه الصراحه. وفيها هاد اللعيبه باش الا بغيتي ديري وريده هنايا زوينه باينه. هادي عندي احساس غتجيني زوينه على ود الثوب ديالها. ما عرفتش واش غيبان لكم ولا لا، مي راه الاستيك والاستيك قاصح ماشي داك الرهيف اللي كيبين. ولكن واحد لاغ اخرى يمكن هي هادي. هي شوفوا الكول ديالها سكوير كيجي مربع، وهادو هما الكمام. ما عرفتش صراحه هادي كي غادي تجي. صراحه هادي ماشي شي حاجه، ماشي شي حاجه. داكشي اللي كناخذ من فاشن نوفا احسن بزاف، ولكن لا مقارنه مع الثمن. يعني الثمن هادي كان رخيص بزاف، تقدر تجي في اللبسه زوينه. ما عرفتش كنت كنوجد رمضان فاش خديت هادي. شوفوا هي الثوب ديالها ليكرا، عرفتوا داك الثوب البارز بزاف مسكم، وهي غوب بحال شي تيشيرت، بحال شي تيشيرت. هو طويله وفيها جوج فتحات من هنايا. شفتوا فيها جوج فتحات، واحده من هنا وواحده من الجهه الاخرى. زوينه الصراحه لرمضان. يمكن حتى هذا سروال. اوكي هذا كارغو بانس واحد اخر. شوفوا زوين صراحه صدماتني لا كاليتي ديالو زوين. فين هو هذاك اللي وريتكم قبيله الكري اللي بحال حتى هو كارغو بانس؟ هذاك باينه غادي يجينا قصيور شويه من التحت، حيت راكم عارفين الشينوا ديما هما عندهم لي طاي صغار حيت هما رقيقين. مي هذا زوين، هذا عجبني. بجوج خديتو ميديوم، ولكن هذا ميديوم هو هذاك غادي يجيني باقي بحال داكشي اللي كنبغي. الاخر غادي يجيني شويه قصير باين. اوكي هذا هو التيشيرت سامبل جري، وفيه من هنايا وريضه. اوكي هذا هو الشورت، نفس الثوب نفس كل شيء، وحتى هو فيه وريضه هنايا. ما عرفتش شرل شويه ونقيسهم. نحيي القب ولا نخليه؟ شعري مكشاكك نخليه. الا بغيتو تشوفوا داكشي الكاميرا الاخرى دوزو لتيك توك. غادي نكون جو بونس ديجا حطيت الفيديو اللي غنكون حطيتها. المهم الا حطيتو راه غادي نخلي لكم اللين ديال تيك توك لتحت. ما حطيتوش دخلوا ديروا فولو وتسناوني تنحطو. مرحبا بها الوليد. ولا عرفتي شنو بلاتي نوريكم حاجه واحده هي الاخر صافي وتير. اصلا وريتكم الاغلبيه، بقاو غير السكان اللي ما وريتهمش لكم، ولكن هذا الساك تاع تشوفوه ضروري. اختي شوفوا شحال زوين. او ماي جاد سو كيوت. وفيه سلسله من الداخل الا بغيتو تلبسوه طويل، ولكن انا جو بونس نلبسو طويل هكا زوين كيوت. 10 out of 10 واعر الصاك. طيب دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي على لا جو بونس ندير شويه ديال المكياج. ندير شويه ديال المكياج ونصور ستوريز وتيك توكس وداكشي. شحال هادي ما حطيت في تيك توك، شحال هادي دونك بغيت نحط شي حاجه في تيك توك. هاي السوقي ما كتشوفوا درت مكياج درت كلشي جا زوين صراحه. ولكن جيت نتصور بواحد لاغول كنت باغا نصور بها نحطها في تيك توك، لقيتها ما كايناش خليتها في لابوتيك حيت نهار وصلتني فاش كنت في لابوتيك. دونك دابا غادي نجيبها. خبركم خاصني نزرب على ود بغيت نصورها في هاد الغروب اللي كاين واحد شويه وغادي تمشي تشوش، خاصني نزرب. او ماي جاد
عرفت ما غاديش تثيقوا شنو غادي نقول لكم. هبط 2 مرات لابوتيك كنقلب على هذيك الحاجه اللي باغا نصور بها داك العروب، ما لقيتهاش. في الاخر لقيتها هنا في الدار. وات عرفتو هبطت طلعت 2 مرات. عرفتو دابا انا كنضحك بالفقصه ولكن ما فيش ريحه. ما عرفت ما هو الحمد لله. وباقي المكياج ديالي هو هذاك. بيضوي على الحديث ديال معرقته هذا غنوريكم واحد الديودورون يو جايز. بنا لايك اوكي وي غانا كيب ات ريل. انا انسانه كنعرق لايك مثلا نقدر ندوش دابا ونهبط في الدروج نطلع نعرق ديال بصح كنعرق بزاف. وهادي عندي مشكل حيت اي هيت ملي كنكون لابسه وقاعده ودايره مكياج ونخرج وندير الديودورون لايك هذيك العاديه الطويله ونمر ساعتين بحال عمري درت ديودورون بحال عمري دوشت. هذا حاجه عندي ملي تكون بنت زوينه ودايره مكياج وكل شيء وريحتها خايبه such a turn off. so yeah غادي نوريكم واحد ديودورون الا درتوها you guys على حسابي الا درتوها ما غاديش تعرقوا. لايك بعد مرات كنديرها نهار يومين ما كتشموش ريحتي. اوكي ندوزو المعلومات مهمين خاصكم تعرفوها قبل ما تشريو الديودورون. هما كاينين 3 ديال لي فيرسيون. الفيرسيون الاولى هي اللي عندي انا دابا with essential oils اللي كيقدروا يديروها لي زانفون اكثر من 14 عام والدراري والبنات. الفيرسيون الثانيه اللي هي without essential oils اللي كيقدروا يديروها العيالات اللي حاملات مثلا، اللي يقدروا يديروها لي زانفون قل من 14 عام عادي ما كاينش مشكل. وبيان سور يقدروا يديروها بنات ودراري والبنات اللي لابو ديالهم سنسيبل. انا عارفه بزاف ديال البنات عندهم مشاكل في لابو ديالهم تقدروا ديروا الفيرسيون الثانيه without essential oils عادي ما كاينش المشكل. الفيرسيون الثالثه البنات مثلا اللي لابو ديالهم سنسيبل ولا عندهم شي مشكل في لابو ولا شي حاجه وما كيعجبهمش الريحه لايك مثلا هذه ديال كوكو شفتوا فيها ريحه الكوكو. يقدر البنات ما يكونوش كرهوا ريحه الكوكو. كاينه وحده فين هي كاينه وحده نوتر تقدري ديريها ما فيها حتى شي ريحه. وهذه خديتها اختي حيت اختي شمشامه وما كتبغي حتى شي ريحه ماشي اي ريحه تقدر تعجبها شي زبوجي اور whatever. يا خداتها اختي. انا خديت هذه ديال الكوكو. ماما خدات ليا جازمين اللي هي قديمه كانت عندي كنت كنستعمل خداتها ليا. وكاينه واحده اخرى ديال فلور دورانج هي. وكاينه واحده ديال المسك. البنات اللي كيعجبهم ريحه المسك مثلا البنات اللي دايرين الدره بزاف منهم كيعجبهم ريحه المسك. صراحه انا كتعجبني ريحه المسك واخا ما دايرهاش الدره ولكن احسن وحده نصحكم تاخذوا هذه الكوكو. او ماي جاد فنه باي ذا واي راهم كاملين بيو ما فيهم حتى شي مواد كيماويه وهاند ميد. اوكي صورت شويه ديال الفيديوهات. صورت شي شويه قبل ما تمشي الشمس حيت شوفوا فين هي راه هي تخبات مور العمارات. ما عرفتش واش جا زوين ولا لا مي غادي نعاود واحد دابا بالرينغ لايت او كاو ما جاش هذاك زوين. وما عرفتش واش نحطو تيك توك ولا نحطو ريل. قولوا لي بليز واش نحطو في تيك توك ولا نحطو ريل في انستغرام. قولوا لي تحت في لي كومونتير. انا معريه انا شريني لابسه لا غوب غير لا غوب هكا. دابا ودن علينا. انا طالعه عند ماما. عارفه ديك المره قلت لكم انا ما ساكناش مع ماما انا غادا نفطر عند ماما هذا. انا دابا غنرجع نعاود لكم. ديك النهار قلت لكم انا راجعه ما عاودت لكمش وفرحتوا لي راسي في انستغرام. غادي نرجع ونعيط لكم. علاش الظلام يا اختي طاح دغيا. The next day. هلو جيت باش نكمل لكم الفيديو اختي ونجاوبكم على السؤال الشهير باش ما تقولوش لي نسيتينا. ما نسيتش. وانا كنهضر معكم غادي ندير شويه ديال السكين كير على تشوفوا 1 2 3 4 وكاينه 5 في بلاصه قبيله حسبتهم 5 ديال الحبوبات اختي ردوا ليا في جبهتي خاصهم يمشيو. هاد البوكس كله باي ذا واي ديال
درانك إليفنت، واحد الماركه زوينه عندهم سكين كير. سو انا نخلي لكم اللين تحت الا كان شي واحد مهتم اختهاي. سو يا ما تدوش على صوتي، واقيلا غادي يبان نبدل حتى انا كنسمع دابا نبدل. راكم عارفين، ما عرفنا هذا واش ربيع ولا صيف ولا شنو، دونك الجو كيتبدل وانا مرضت. اول حاجه غادي نديرو غسلنا وجهنا ياك، ودابا غادي نديرو هذا. فوكس بليز. المهم مفوكسش، انا نخليه لكم هنايا. زوين بزاف، جربتو شحال من مره. اوكي دونك هذا سالا وغادي نجربو سيروم واحد اخر. كاين هذا، ما هو ما غاديش يبان لكم حيت انا كنصور بالكاميرا القداميه، انا نخليه لكم هنا. غادي نديرو هذا اختي. صراحه ما عرفتش باش خاصني نبدا بالسيروم. رجعنا اصلا بعدا جيت لهنايا، جيت باش نجاوب اختي على السؤال الشهير، علاش انا ما ساكناش مع ماما وساكنه بوحدي انا واختي. سو ماما انا ما ساكنش بعيد، ساكنه غير بحال دابا حنا في عماره، كتهبطي وكتقطعي الشانطي وكتدخلي للعماره الاخرى تما هما ساكنه. نورمالمون هذيك هي دارنا اللي انا واختي خاصنا نكونوا فيها، ولكن حيت اختي مزوجه ما بقاتش باغا تسكن معنا، طلعنا لها في راسها. سو جلست هي في الدار وانا جيت تيك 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 لا اختي نونسك بليز نجلس معاك وجلست معها. يا ساكنه انا اختي، اختي مزوجه ولكن راجلها معايش في المغرب، عايش برا وهي كتمشي وكتجي. دونك انا اللي رابحه كما قلت لكم، انا اللي رابحه في هذه القضيه. واختي ملي كتسافر كتمشي عند راجلها، انا كنرجع في حالي تما حيت بابا ما كيخلينيش نجلس انا بوحدي ولكن هذه المره غنجلس انا بوحدي. قولوا عليا الا بغيتوني ندير لكم فاش مثلا هي الا سافرت ان شاء الله، ماشي دابا مازال الحال، ولكن مهم الا سافرت زعما واش تبغوني انا نبقى ندير لكم ديك الفلوغات ديال انا ساكنه بوحدي، how it's like to live alone وداك الشيء. اختي whipped African cream انا غنخليه لكم هنايا، زوين بزاف و satisfying. اللعيبه اللي عنده او ماي جاد، هذا كريم ثقيل بزاف. من الاحسن ديروا هذا الشيء بالليل، انا دابا كنديرو بالنهار حيت ما عندي ما يدار، فهمتوني؟ وحتى بنترجم ما حالاش كله باش الشمس ما تدخلش ليا. بس انا غادي نخليه غير واحد السويعه د المكانه ومن بعد غادي نهبط للخدمه صافي. ما عرفتش، حسيت باللي مازال غادي ندير بزاف ديال الكريمات. غادي ندخل الانستغرام وغادي نقول للناس يسولوني اسئله ونجاوبكم هكا حيت ما عندي ما يدار، نشوفوا الناس شنو باغيين يعرفوا. يلا حطيت دابا اسكمي في انستغرام واحد 5 دقائق والناس كيسولوا علاش ساكنه بوحدك، علاش ساكناش مع امك. انا عاد دابا جاوبت، والناس بزاف كيسولوا شحال عندك من عام. انا لا عندي 24 عام للاسف الشديد، بديت كنشرف ولكن صراحه باش زعما نجيو للصراحه كنحس براسي عندي 15 عام اقسم بالله العظيم. امي فيما كنقول في انستغرام بحال هاد الهضره كنقول 24 عام، انا ما عجبنيش الحاجه ما حيت كبرت عندي 24 عام. الناس ديما كيقولوا لي اويلي 24 عام انا مازال صغيره بزاف. مازال صغيره، ولكن ملي كتوصل ل 25 عام بوم 30 عام. وانا خايفه اختي من هذه القضيه، انا خايفه من هذه القضيه. سويا يعني ما ندير لكم جيم با 24 عام، احسن لاج عندي هو 22. I was thriving. جاني واحد السؤال
واحد البنت سولات علاش ما عنديش بزاف ديال الصحابات. انا لا ما عنديش بزاف ديال الصحابات على ود بعدا بلاتي قبل ما نكمل غادي ندير دابا هاد الماسك ايدغاتون هذا ما يبانش راه نخليه لكم هنايا. لا هذا كديريه من مور ما كديري كاع الكريمات، هذا اخر حاجه كديري باش بحال داكشي ما يتحيدش مع النعاس فهمتوا. اطلاقسيت فهمتي بحال كتسد عليه في وجهك فوالا معايا. خديت منه شنو كان السؤال علاش ما عنديش صحابات. انا ما عنديش صحابات انا ماشي ما معتبرش راسي ما عنديش صحابات، عندي بنات كنعرفهم كنخرج معاهم مره ولكن داك صاحبتي نروح بالروح وخطيبيتي للدار وداكشي ما عنديش صراحه. كانت عندي صاحبتي واحد البنت من الليسي، من العام الاول ديال الليسي 3 سنين وانا كنت سقطت في الباك دونك 4 سنين. سقطت في الباك 4 سنين ما عقلتش 4 سنين. ومن مور الباك درت لافاك دونك عام لافاك. ومن مور العام لافاك بقينا عاوتاني صحابات يعني اكثر من 5 سنين ولا 6 سنين، ولكن ما بقيتش كنهضر معاها مؤخرا دابزنا هادشي اللي كاين. صحيح ما عنديش انا لا داك البي اف اف ما عنديش، ولكن عندي بزاف ديال البنات كنهضر معاهم وظريفين وكنبغيهم من هذا المنبر. وسؤال اخر كان كيجيني هو ماشي جاني هنايا ديما كيجيني فيما كندير شي كيو&اي هو علاش زعما عندك 24 عام وما كتخرجيش بزاف ما كتسهريش بالليل ما كديريش. انا اول مره سهرت هي ديك اول فلوق عندي في لاشين. الكاليتي حالتها ما تبغيوش تفرجوا فيه راه حالته الكاليتي ما كنتش اول فلوق ديالي دونك ما كنتش عارفه كيفاش نصلح الكاليتي، وهذيك هي اول مره نسهر. لا اعتبرها انا سهره على ود كان ريستورون باغ يعني ريستورون وفيه شراب ولكن هو ريستورون كتاكلي فيه، وكان عيد ميلاد واحد البنت كنت معروضه تكنيكلي لعيد ميلاد والوحده مشيت للدار لايك الوحده هضره ما صغير ما والو. الناس اللي كيسهروا راه الوحده عاد كيخرجوا. هادشي اللي كاين هادشي اللي كاين. جاوبت على شويه ديال الاسئله ديالكم وجاوبنا على السؤال اللي كان معذبني في حياتي في انستغرام. So yeah, thank you so much for watching. Please رجعوا في الفيديو الجاي إلا بغيتو no pressure. See you in my next video. Bye.